ازيك يا مصطفى؟ ازيك يا نور، عامل ايه؟ اهلا بيك النهارده معانا في بودكاست الحبايب مع كنز. ايه اخبار الشراء معاكي اليومين دول؟ انا بحب اشتري كتير، بس مؤخرا الدنيا بقت اصعب شويه. اسعار بقت غريبه. اسعار بقت غريبه. لا خلينا نتكلم عن اللبس. انا كنت زمان عادي جدا ان انا مثلا انزل مره في الشهر، اقبض اروح واخده بعضي ونازله شاريه حاجه، طالبه حاجه اونلاين. الموضوع ده انتهى. اللبس بالنسبه لي هو مره واحده مره شتوي مره صيفي، خلاص شكرا على كده يعني. هو لا انا بطلت بصراحه. ما بقيتش اقدر ان انا اعمل كده خالص، معيش فلوس اعمل كده خالص. هي الحاجه اللي داخله اجيبها هدخل اجيبها. انا عن نفسي هي اللي كان على طول بيسحب فلوس هو اللبس. ففكره ان انا الاقي لبس باسعار كويسه دلوقتي بقت قليله. وساعات ممكن يبقى عندك مثلا مناسبه او حاجه اليومين الجايين، فانت محتاجه تي شيرت لونه احمر وهتلبسه مره ولا مرتين، فاللي هو تنزلي تدوري عندك ايه وما اعرفش ايه، هدفع فلوس ليه؟ هتلاقي نفسك كتير جدا يعني. ولا فاهم يعني مثلا فكره ان انا ابقى عارفه اصلا العروض امتى، التخفيض الصيفي والتخفيض الشتوي، اول الشتاء واول الصيف، وهي دي وقت التصفيات اللي هو خلصت اصلا من غير ما تعرفي. اللي هو دلوقتي انت ما تعرفش، انت مره واحده ممكن تلاقي فاهم عيد غريب في تصفيات وانت عمرك ما هتعرف. الاونلاين يعني مثلا يجي لك ان دي احلى حاجه في الاونلاين بقى. انت النوتيفيكيشن هتجيلك هتقول لك انت طالع دلوقتي في كذا بالظبط كذا. بالظبط. ده جميل جدا. عارفه ان انا ساعات بواجه مشكله كبيره قوي لما اجي لما اروح اشتري حاجه من محل ولا حاجه، ان هو بحس ان هو ايه ده، انت مش السعر الاساسي، انت في حاجه بتحسب عليها حاجه، انت لازم افاصل معاك، لازم انزل في السعر. انما لما اجي اشتري حاجه اونلاين احس ان السعر مكتوب، فهو خلاص ده السعر اللي بيتباع بيه، فانا مش هتضحك عليا، انا اوكي هشتري. وبتقارن الاسعار هدخل هنا ازاي ولا هنا ولا ايه، وبنقي السعر واشتري. ده حاجه تحفه. او في حاجه تانية. ايه هي؟ طب انا ليه انزل واروح المحل وابقى حاطه في دماغي ان انا هشتري حاجه وبعدين ادخل المحل الاقيها اوت اوف ستوك؟ لا دي مشكله تانية، اللي هو دي بقى نكد. درست المشوار كله على نكد الفاضي بالنسبه لي. دلوقتي مش عارف تجيبيها ففكره ان انا ابقى شايفه هل الحاجه موجوده او لا تحفه. هي تعب فظيع. بس فالجامد قوي دلوقتي ان انت شايفه الاسعار كلها، فتقدري تقارنيها وتطلبي اللي انت عايزاه باحسن سعر ويجيلك على البيت، وانت ما تبذليش اي مجهود.